تعافر ماشي واحد. مزيان. شوفوا ردوا معايا بالك. اجي نحطوا لي ليميت ديال ليكسبونونسيال. القواعد اللي عندنا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني او اكس شحال بغات تسوى بلس لانفيني. وعندنا عاوتاني ليميت شوف هنايا بلا اكس طون فير موان لانفيني او اكس شحال بغات تعطينا موان لانفيني. لا زيرو تكون زيرو زيرو بلس موان لانفيني. اكس طون فير موان لانفيني ولكن ما عمرها زيرو ولكن اكس طون فير زيرو هي واحد تتعوضها بواحد ولكن اش ولكن هي ما عمرها تكون تتسوى ما عمرها تمشي هي الموان لانفيني اكس نقدروا نعوضوا الموان لانفيني لا هي واحد. الا درتي ليميت الا درنا ليميت الا درنا ليميت كون اكس طون فير زيرو او اكس بغينا نعوضو بزيرو هي بيسونس زيرو هي 1 دونك ما كاينش لاش نديرو ليميت. شاش نفهم فهمنا دابا هادو ضروري نديرها بحال الان دو شفتكم اكس محفوظ راه بحال تاع الان غير باش زينا ليكسبونونسيال. الا كان اكس طون فير بلس لانفيني كاع دوك لي فورمول ديالها تيمشيو لبلس لانفيني ولا كان اكس طون فير موان لانفيني كاع لي فورمول ديال او اكس تيمشيو لزيرو. هادشي باش زينا هي. دونك اشنو عندنا ليميت بلا ما تعود بلا ما تعوض او اكس سور اكس الى ردتو البال هادي فورما ديتيرميني بقى عطينا بلس انفيني لا بلس انفيني هي زيرو بقى عطينا بلس انفيني لا ماشي حيتاش اكس طون فير بلس لانفيني ردتو البال هادو لي بروبريتي ديال ليكسبونونسيال هادشي باش زوينين. الا كان اكس طون فير بلس انفيني كاع لي فورمول هادو ديال ليكسبونونسيال خصنا نكون حافظهم تيمشيو بلس انفيني. الا كان اكس طون فير موان انفيني كاع لي فورمول ديالو حتى هما تيمشيو لزيرو كله صافي. ليميت x tend vers plus l'infini ex sur x au carré شحال بلس تعطينا لانفيني بلس لانفيني ليميت بحال ln غير ln تعطينا زيرو داكشي هذا هو الفرق. ln x على x الا كان x tend vers plus l'infini هي ولا كانت زيرو. ليميت ديال اكس طون فير موان لانفيني ديال او اكس على اكس تعطينا زيرو ماشي فورما ديتيرميني. هاد القواعد اللي بنعطيكم هنا رصوا البال كلهم دي فورما ديتيرميني لانفيني لانفيني فيهم قواعد اخرى ما فيهاش فورما ديتيرميني نخدموا بهذه. تعطينا بلس لانفيني ex sur x puissance 3 égale plus l'infini. ولا جينا نشوفوا هادو ديال زيرو تعطينا ليميت x tend vers moins l'infini x x هي شحال زيرو غير هو تيكون زيرو موان. وعندنا عاوتاني علاش هذاك زيرو بلس هذاك علاش حيت x tend vers زيرو و ليكسبونونسيال كبر من الزيرو دونك كيفاش بيكون زيرو بلس. عاوتاني هنا x tend vers زيرو زيرو بلس مع x tend vers moins l'infini دونك نيجاتيف نيجاتيف فوا بوزيتيف نيجاتيف صافي. نتوما عرفوا انه ما زيرو هذا هو المهم. x tend vers moins l'infini x au carré ex égale 0 كلهم زيرو هذه بغاتنا زيرو بلس ليميت x tend vers moins l'infini x puissance 3 زيرو موان زيرو موان هادي زيرو صافي. بلس صافي ماشي مشكل انا تعرفوا غير هذوك الاولانيين مفهوم هادشي. دونك اش في لي ليميت غادي نخدموا بلا ميم فاصون باش كنا كنخدموا قبل لا ميم فورم انديتيرميني ونفس لي سيتوياسيون. الا لقيت بلس انفيني موان لانفيني تنعمل باكس لا بيسونس كبيره لقيت زيرو فوا لانفيني تنشر وتنخدم بهاد القواعد فاهمين صراحه سولت ندوخ صبر من هاد شويه هذا يلا كالكولي لي ليميت على داك التليفون هذاك تفاي كونيكسيون تفاي هذاك التليفون هي calculer les limites suivantes. كلشي جبد ورقه limite quand x tend vers plus l'infini مازال لقيتها صغيره لقيتها حدايا عندك تاسع زوج تاع ماري ماشي مشكل ما صافي ما عمري كنت الموصف خصك المركز ديالي خويا زي مصير بالراحه اليوم خاص شهر خلاص خصني نشري الماء ديالي عاد نمشي للدار تعرف صاحبتك عزيز علاش معه لا خصكم تحترموها روح احترم الناس عزيز علينا حتى حنايا عزيز عليك انت عزيز علينا صافي. واش بلا ما نعوضو نديرو ديالو كاين واحد المسح غادي نحسبوا لي ليميت من الاول شوفوا لي لا ليميت الاولانيه ليميت بعدا واش مبقى x tend vers plus l'infini x e x هي موازا سور عايش moins 1 sur x سكتي ايغال ردوا البال بركه بركه انا يلاه دويت بنت انا عرفت صرفي الله يخليك
لي بوليتيك اكس او اكس تنجي تنعوض عادي جدا. سلام الآلة أستاذ. اسهل من الان. بلوس لانفيني او اكس الا كان اكس طون فيغ بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني موان 1 سور بلوس لانفيني اللي هي اش. لا علاش فورما ديتيرميني. بلوس لانفيني فوا بلوس لانفيني بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني موان 0 فين. هي بلوس لانفيني صرت تكسر راسي. بلوس لانفيني وتندير لا جوستيفيكاسيون. تندير لا جوستيفيكاسيون اللي فيها اكسبونونسيال اكس ماشي اكس اكسبونونسيال اكس صافي. الو ما تنديرش اكس اكسبونونسيال اكس علاش حيت واش هنا فورما ديتيرميني هادي لا. لا كا صافي Limite. مع منتيا. quand x tend vers plus l'infini لا شكون اللي معاك x égale plus l'infini 2 دابا limite x tend vers plus D'abord. l'infini la deuxième شنو هي دابا X شكون اللي au معاك carré. دابا moins 1 x ياك moins 1 ويا لك دابا تنجي حدا تعوض. كيباو مينا وانا كنسمع Directement. وانت كتكذبي عليا plus في وسط l'infini moins 1 هي شحال plus ايه l'infini moins 1 وحق الله الا معاك كيباو مينا plus l'infini moins 1 هي plus l'infini fois plus سير l'infini سير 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 moins 1 ناري نكذبوا باش يديروا لهم كا- ناري limite quand x tend vers plus l'infini ex égale plus l'infini la troisième شنو هي Limite. quand x tend vers plus l'infini x au carré plus 1 facteur ex sur x au carré sur x au carré plus 1 sur plus 1 sur x تنجي تنعوض هذه كلها تنعوضها بلس انفيني باينة هاد ما تجيش ماشي تنقولها فورمان ديتيرميني ولا لا كلها x طون فيغ بلس انفيني هي بلس انفيني فوالا هذا بلس انفيني حتى هو وحده على x زيرو فوا بلس لانفيني فوا زيرو. بلس 1 sur 0 كان فوا 0 لا بعد عطينا هي اش ما تقوليش كلك زيرو لا 1 sur x هي 0 وحده وحده على x زيرو ايوا بطبيعه الحال ماشي هي واحدة على زيرو، هي واحدة على الانفيني. واحده لانفيني كار لا جوستيفيكاسيون اش فيها لين x طون x tend vers plus l'infini e puissance x au carré égale ex égale plus l'infini sur x au carré égale à plus l'infini. La quatrième, limite x tend vers plus l'infini 3 moins ex sur x au carré. هذه اشنو المشكل اللي طرا لكم هنايا اغلبكم هذا بلس لانفيني مع هاد موان لانفيني 3 موان لانفيني هي موان لانفيني ديريكتوم شنو هي كتخرج كتسال؟ 4 car la justification j'en dire faire لين x طون vers plus l'infini ex sur x au carré plus l'infini égale sur x au carré égale à plus l'infini. La cinquième, je fais elle a plus l'infini. La limite, elle est à moins l'infini. ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني. القاعدة فيها plus l'infini là. 5. شنو la limite Lim- x au carré moins ex plus 2 x au carré. moins ex plus 2 attends on a pas déterminé Voilà. D'abord, il y a une forme indéterminée. نعملو x au carré عافاك ضروري لا انتبه الله يرزقك انتبه. عندنا plus l'infini moins plus l'infini. Il y a plus l'infini moins l'infini. Forme indéterminée. باش نحيدها انا. هادي التعميل. التعميل باش لا بيسونس قدام. كبيره ديال اكس حيت باقي دي سيتوياسيون غنخدموهم دابا قبل ما تمشيو بعد عطينا هي اكس او كاري لا مازال لا قبل لا وصل الله موان اكس سور اكس او كاري بلس 2 سور x au carré شوف هنا عبلا اتولينا x عبلا شوف هنا بغا يمشي هذا مع هذا كيفاش نخدم بعد عطينا هي ليميت x au carré x tend vers plus l'infini, x au carré facteur 1 moins ex sur x au carré plus 2 sur x au carré. شحال بغا تعطينا هذه؟ moins l'infini هذا بغا يعطينا 0 هذا بلس لانفيني مع هذا الموان هي موان لانفيني 1 موان لانفيني هي موان لانفيني فوا بلس لانفيني بلس لانفيني فوا موان لانفيني هي موان لانفيني ديريكتومون صافي car limite quand x tend vers plus l'infini ex sur x au carré égale à plus l'infini. C'est-à-dire la justification. 6. Limite x tend vers. Finir la sixième. 1 sur x plus 1 sur x Voilà. au carré Plus l'infini. شوف هنا. 1 sur x plus Plus 1 sur. أنا ديال x puissance 3 هنا بحال. صافي. هنا غادي نجيو نعوضو واش فاهم لا. غنجيو نعوضو هنايا. بعد عطينا 0 plus 0 اللي هي 0 fois plus l'infini. اشكون هذه فورما ديتيرميني. دونك هنا باش نحيدو هاد تنشر 0 fois l'infini تنشر. égal limite
x tend vers plus l'infini, EX sur X plus EX sur... Voilà. وعرفنا أن هذه هي شحال؟ plus l'infini plus l'infini اللي هي plus l'infini. هذا plus l'infini plus شحال عندنا justification؟ car x sur x plus l'infini ou x sur Voilà. puissance 3 égale plus l'infini. et limite quand x tend vers x puissance 3 هي plus l'infini. La septième je fais x puissance 3 moins x voilà plus l'infini fois x puissance 3 moins x EX plus 3. On a développé la puissance الكبيرة. هنا نعطيني format déterminé plus l'infini moins l'infini. Plus l'infini moins l'infini format déterminé باش بنعمل puissance الكبيرة. كاين شي لعيبات خصكم تبدلهم x puissance 3 et x puissance 3 sur x puissance 3 شحال من الفوت اللي هذه كلها تنديرها sur x puissance 3 plus 3 sur x بنختزل هذا مع هذا صافي كاينة x sur x à puissance. الله يعطيك الخير دابا ما باقيش غيصغر درت لهم الله لا درت مون دافيو égal limite x tend vers plus l'infini x puissance 3 1 moins EX sur x au carré plus 3 sur x ونجي نعوض moins l'infini هذه حيت plus l'infini مع moins هي moins l'infini plus 0 هي 0 1 moins l'infini هي moins l'infini بين هادشي moins l'infini صراحة كاين واحد 3 هنا فات اكس. ها هي 3 sur x puissance 3 عندك الحق x puissance 3 هادي نومبر سو انفيني زيرو كتمشي. هادي بيمشي هذا 0 هذا شحال بغا يعطينا plus l'infini مع moins 1 moins l'infini يا fois موان لافين. هي moins l'infini directement دابا حتى الوسخ الحمد لله راكم دابا جيتو تصدقوا هي moins l'infini car limite quand x tend vers plus l'infini x au carré ايكال بلس plus انفين. l'infini. صاينا 8 9 هادشي e puissance x على x x tend vers h moins l'infini. moins l'infini دابا اش بغيت راه غتولي زيرو ماشي moins 3 ياك دابا شنو المشكل اللي بغيت شحال ما تيبان لي هنا انه عندنا x على x شحال ما غادي دير plus l'infini ديريكتومون لا علاش x tend vers moins l'infini لا ممكن لا موان 3. انا راه غلط لا ماشي موان 3 اللي بغات تجينا المشكل ماشي موان 3 اللي بغات تجينا موان المشكل لافين دابا. لا موان لانفيني هو اللي ديال الفرق ميمكنش حيت كاع كانت بلوس لانفيني موان 3 هي بلوس لانفيني بلوس لانفيني نقص منها موان 3 plus l'infini. ولكن ها اللي ديالنا المشكل هو موان لانفيني اكس طون فيغ موان لانفيني دونك اكس طون فيغ اش زيرو على موان لانفيني زيرو فهمنا زيرو موان 3 هي moins 3 هي موان 3 ديريكتومون علاش قلنا هذا بيعطينا زيرو وهذا puissance x كتساوي موان لانفيني صافي فهمتوا هادي نكتبها لكم هنا حداها ندير حداها واحد التوشيه بحال هكا تعطينا هي 0 سور موان لانفيني وندير لا جوستيفيكاسيون ما كا- عندناش شي قاعده فيها x على x كتساوي موان لانفيني لا ما عندناش علاش ماشي فورما ديتيرميني هادي كون كانت فورما ديتيرميني هي هادوك اللي عطاوهم فيهم لي فورما ديتيرميني لا نوفيام ليميت x طون فيغ e puissance x moins 1 sur x plus 1 sur شنو هي او بيسونس x moins 1 على x plus على 1 x. sur 2 بلس 1 سور 2 اش بيعطينا عاوتاني هنايا 0 موان 1 حيت او اكس هذا بيعطينا 0 هذا بيعطينا هذا هو 0 فوالا موان 1 هي موان 1 سور موان لانفيني هي 0 بلس 1 دومي هي 1 دومي صافي x tend vers e puissance x كتساوي 0 شوفوا هادشي اللي بالليموني راه ما خصكمش تكتبوا لي اللي بالكحله هو اللي خصكم تكتبوا كار اش بيجي في لا جوستيفيكاسيون هي اللي ديال اكس طون فيغ مون الفين ديال او اي اكس ايكال 0 10 ليميت شي حاجه هنايا اكس طون فيغ لنا موان لانفيني x au carré moins 1 facteur ex plus 1 plus 2 صافي ردوا البال اشنو هو المشكل هنايا امين غنشرو اول حاجه تنعوضوا بتعطينا موان لانفيني او كاري هي بلس لانفيني بتعطينا بلس لانفيني فوا زيرو. فوالا بلس لانفيني موان 1 هي بلس لانفيني فوا 0 فورما ديتيرميني غادي نشر قلنا x au Limite. carré fois ex ليميت فوالا اكس طون فيغ اكس وكار او اكس مون ان اكس x au carré شوفها x au carré fois ex x au carré ex plus moins 1 هي moins ex plus 2 هاد 2 ما كاينش ما مضروبش في هادشي هي 2 هي 2 علاش حتى لان الليم ديال اكس طون زيرو موان فيغ زيرو ديال اكس فين كامل فين كامل فين كامل
هذا زيرو هذا زيرو صافي وتنكتب كار كتبنا بالطريقه لا ما تكتبوش لا ما تديروش ديرها بقلم وعاودوا مسافه وستاد او بيسونس اكس كتساوي اييه جوج ديال علاش اكس او كاري حيت هي فورما ديتيرميني هادي حيت اش قال لانفيني فوا زيرو ايكال زيرو اي ليميت quand x tend vers moins l'infini ex égale à 0 11 اشنا هي اكس بيسونس 3 بلس اكس بلس 2 بلاتي moins l'infini قلنا x puissance 3 plus x بلس 2 فا اكس موان moins 1 حتى يجب تعطينا moins l'infini هي moins l'infini plus 2 هي moins l'infini fois 0 خصنا نشرح هي فورما ديتيرميني نديرو اكس صافي بالك هادشي ولا بالك ليميت خصنا نشرو تعطينا x puissance 3 plus x plus 2 x moins 1 هي موان هي moins 1 directement علاش هنا هذا 0 0 0 وندير 3 justification كارس عافاك كيف خليني نخرج معاهم سوستو عاد تفكر لا لا ماهر يبقى معنا راه باقي بندير دي كاب خصنا ضروري بس ان شاء الله يلا يدوز نقرا هادشي اللعبه والله بصح والله الا خصنا نقرا نعم خصنا نقرا شي حاجه ضروري والله ما بغيتش قلت لك هاد الحاجات ما حفظت واحد الحاجه نسيتها في لي بوليتيك انا ما حفظتش شي حيت كيفاش غتجيو تتجاوبوا بوليتيك بيدجيتير وداكشي دابا مونيتا باقي ما يلا x تنفير موان لانفيني يلا دابا فهاد لاص لا لا 12 شنو هي 12 نتوما اصلا كتبه ديال قبل منا اه والله الا كتبه ديال قبل منا هي هي كتبه ديال قبل منا اكس بلس 1 سور اكس بلس 7 راه فايتينك بزاف هما صاحبي x بلس 1 سور اكس بزاف عافاكم شوف معايا هاد لو كا راه مهم هاد لو كا شحال بقيتو نتوما دابا شوفوا هاد القضيه اللي شاف هاد لو كا تيتخلع سيادنا اللي شاف هاد لو شوف و12 شحال ما تيتلفوا هذا شحال ما تيغلط فيه لا شحال ما تيتلفها واخا يبان لك راه نتوما راه شوفوا هاد القضيه نتوما ديفلوبيتوا واحد لا لوجيك اللي راه ولا تيبان لكم واش بغيتو ديروا درتو بالها ولا تيبان لكم واش بغيتو ديروا واخا شي حاجه جديده انا راه دابا ملي حصلت هاد الجوج شحال ما جاوب عليه عرفت انه بنادم راه ما ولا درتش تسد بحال او بيسونس موان اكس دابا فين هو المشكل هنا هو ما انه جاوبتش عليه لا الاخرين هما بجوج جاوبوا عليه ديريكتوم انت جاوبتي عليه انا جاوبت عليه انت جاوبتي عليه سهله مرة ثلاثه نجيب لك واحد على اكس واحد على اكس دابا شنو هو راه ملي تيولي واحد تيفكر بحال هكا يجاوب براسو بلا ما توريه لا سيتوياسيون راه الطوب واش تفهمنا رطوب على واحد القضيه اشنو هو المشكل عندي هنا شنو هو المشكل ما عنديش او اكس عندنا موان فوالا القواعد اللي عندي انا اش فيهم اكس او اكس دونك هذا خصني ندير فوالا دونك هي ليميت x tend vers moins l'infini اكس 1 sur x هو تحيدوا سور موان انفيني زيرو هي فوالا شحال الزريبه ديالهم دابا نجيبو ماشي نعطي عليك تاع اخويا ليكونومي جيب لينا كما طرطي انا نجيب لكم كاع ديال البيسيز فيتي ونترجموا لكم فرونسي باش يجيكم زوين تخدموه الله زوين يحفظك الصح تخدموه بخير عندي هادو كانوا كاع هادشي يخصو لينا فوت دابا اش خاصنا هنا قلنا عندنا ليميت x tend vers plus l'infini e puissance moins x نحيدو داك الموان دونك نقلبو فاهمين احنا قلبنا اش بغا يعطينا هذا لونغ سور فوالا هذا هو بلس انفيني دونك 1 sur بلس انفيني شحال 0 1 sur بلس انفيني زيرو. 0 7 دونك هادشي كله 0 0 هي 7 فوالا دونك هذا 0 0 دونك هي 7 لا ما نديرش هكاك في لا جوستيفيكاسيون شوف هنا car la justification x tend vers plus l'infini ex égale plus l'infini فهمتوا صافي دابا ندوزو ل 13 فتي ليا 13 ليميت x tend vers moins l'infini ياك e moins x حتى هي moins 1 sur x بتاعك 1 موان اكس موان 1 سور اكس مزيان يلا شوفوا معايا هنايا حتى هادي نفس البروبليم عرفتي واحد بلا على او اكس علاش عندنا موان ما خصش يبقى عندنا موان بغا تعطينا ليميت x tend vers moins l'infini 1 sur ex وي واش هادي 0 بلس لا هادي x tend vers plus l'infini تعطينا plus l'infini هذا 1 sur plus l'infini هي 0 فوالا بس بين فهم moins 1 sur هاني بس بين فهم علاش عرفتنا هاجي حيت علاش واش عندنا شي قاعده فيها او بيسونس موان اكس لا تساوي لنا 13 زيرو استاذ كان انا تسحب لي هكا بلاتي وتولي هكا ولا لا تحمق ديك المره خدمنا القواعد وهنا اول حاجه ما عندناش شي قاعده فيها او بيسونس موان اكس كلشي او بيسونس اكس فاهمين وانا ما عرفتش القواعد كنا درنا ديال الاكسبونونسيال عرفت ما يبان 3 بيسونس موان 2 هي شحال 3 بيسونس موان 2 هي شحال هي 1 sur 3 بيسونس 2
فهمنا واش مفهوم هادي كيف الديريفي هكا في كل شيء الا عندنا موان دائما عندنا موان تنديرو هكا كترجع لتحت مزيان عندنا موان او بويسونس موان اكس هي 1 سور اكس ها هي مزيان دابا غادي نجي نعوض زيرو اشنو هو المشكل لا ماشي زيرو حيت اكس طونفيغ موان لانفيني ما عرفتينا اشنا هي 0 بلس 0 بلس حيت او اكس طونفيغ 0 بلس الا كان اكس طونفيغ موان لانفيني إذا واحد على زيرو بلس ها هي شفتوها بلاتي باش ومن بعد نجيو باش نعاودو نرجعو لها باش نشوفو هي القاعدة. بلس لانفين ها هي اكس طونفيغ موان لانفيني شباب تعطينا زيرو بلس 0 بلس دونك 1 سور 0 بلس عبلا هي شحال بلس لانفين لا بلا بلا بلس لانفيني موان 1 سور 0 بلس هي بلس لانفين عاود يقولها هاني انا قابل قول استاذ شوف ها 1 sur 0 plus هي plus l'infini moins 1 sur 0 شحال عطينا هادي 1 sur l'infini يا بلس هادي لانفين 0 يا بلس لانفين يا plus l'infini صافي نديرو كاغ هادي اييه وبغينا نديرو فيها 0 plus car limite x tend vers موان لانفيني او moins اكس l'infini او بويسونس اكس او x تعطينا خصنا ضروري نديرو 0 plus علاش حيدنا في المقام فاهمين دابا غندوزو لاكزرسيس واحد اخر يلا exercice